أبيه. أبي يا حسين، أنا عزيزتك سكينة سميتني، فعشت في ظل عينيك في سكينة وأمان. والآن يا والدي أصبحت أسمى سكينة، الآن أصبحت في ذل ومسكنة. أبي ضربوني، أبي يدموني، أبي السياطة تؤلمني، كيف تركتني؟ كيف تركتني؟ أنا لا أريد الحياة بعدك. أبي إن أنت أردت الرحيل ويتمي، فلماذا أريتني السيوف تقطعك؟ ولماذا أريتني الرماح تطعنك؟ ولماذا أريتني الخيول تسحقك؟ ولماذا تركتني؟ لماذا تركتني؟ أنا لا أريد الحياة بعدك، لا أريد الحياة بعدك. لبيك يا ابن حيدر يا ابن الزهراء، لبيك بدم المنحار كي نخدو شهداء. لبيك يا ابن حيدر يا ابن الزهراء، لبيك بدم المنحار كي نخدو شهداء. لبيك يا ابن حيدر يا ابن الزهراء، لبيك بدم المنحار كي نغدو شهداء. لبيك يا ابن حيدر يا ابن الزهراء، لبيك بدم المنحار كي نغدو شهداء. لبيك بكلك يعني كل حياتي فداك.